السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اليوم ان شاء الله غنكمل ال cours ديالنا بالنسبة للناس ديال première baccalauréat على الموقع www.exomaroc.com. الحصة الفايته بدينا في ال domaine définition، شفنا الحالة الاولى والحالة الثانيه. دابا نشوفوا الحاله الاولى اللي شفناها هي ال polynôme، fonction polynôme. الحالة الثانية fonction rationnelle. بالنسبة للحالة الثالثة والرابعة وهي les racines و les fonctions اللي كيكون فيها الجذر لتحت. Alors غنبداو ب les racines حيت كيكون عندنا الجذر. كنعرفوا ان في الرياضيات ان وسط الجذر خاصو يكون positif، يعني هاد x هذا خاصو يكون اما كيساوي صفر ولا واحد ولا جوج ولا ثلاثة، impossible يساوي ناقص واحد ناقص جوج، يعني x مالو اكبر من الصفر، اكبر او يساوي، حيت قلنا يقدر ياخذ صفر واحد جوج ثلاثة صافي. يعني الا كان سالب الوسط impossible في الرياضيات. هادشي علاش جينا بهاد domaine de définition، يعني فاش معرفة هاد x هادي معرفة في صفر plus l'infini بحال هاد l'exemple اللي خدمنا دابا. Alors عندنا P de x كيكون اكبر او يساوي x. Alors نديرو شي exemple باش نفهمو مزيان كيفاش كنخدمو بهاد domaine définition. عندنا f de x كيساوي لنا جذر ديال x ناقص 4، c'est bien. x ناقص 4، هاد x ناقص 4 خاصها تكون positive صافي، خاصها تكون موجبه. يعني اشنو كنديرو؟ كنديرو domaine définition D de f، كتكتب le prof، كتحل les accolades x appartient à R flèche، وكتحط هنا l'assertion ديالك، العبارة ديالك. عندنا هنايا العبارة اللي الوسط هي x ناقص 4. هاد x ناقص 4 خاصو يكون اكبر او يساوي صفر. C'est simple، سهلة بزاف. x appartient à R flèche ديالنا، هاد 4 الا جبناها لهنا تولي positif، يعني اكبر من 4. Alors هاد x هادي خاصها تكون اكبر او يساوي 4 صافي، يعني strictement ou égal à 4، يعني ان هاد x هذا خاص تكون كبر ولا كتساوي 4. تقدر تاخذ 4، الا خدات هنا 4، 4 ناقص 4 صفر، c'est bien. الا خدات 5، 5 ناقص 4 1، مزيان راه موجب. 6، 6 ناقص 4 et cetera موجب. 20، 20 ناقص 4 كيبقى موجب. ولكن ما يمكنش انها تاخذ لنا بحال 3 2 1، impossible صافي. يعني هاد x خاصو يكون اكبر ويساوي 4. الا خدات لنا 3، 3 ناقص 4 ناقص 1، ناقص 1 ما كيكونش في جد. Donc هنايا ال domaine définition ديالنا شحال كيساوي لنا؟ يعني من 4 حتى plus l'infini صافي. كنديرو من 4، يعني يقدر ياخذ من 4، 4 5 6 7 حتى plus l'infini. يعني هنا هاد x هادي يقدر ياخذ قيمة من هاد القيم هذا راه صحيحه. الا خدا شي قيمة بلا هاد القيم هذا impossible، راه خطا. دابا حنا كنخدمو sur R، ماشي يفهم عليكم شي واحد يقول لكم sur C. Sur C راه nombres complexes، هادوك مازال ما كتقراوهمش في الباك، كنقراوهم دابا دخلوا لهم، ولكن في ال fonction ما كتقراوش هذاك ال nombres complexes. Fonction كتقراو غير sur R. يعني هنايا الا كانت 3، 3 impossible، 5 6 7 c'est bien. يعني ال domaine définition ديال هذا حنا جبناها من 4 plus l'infini. دابا نشوفوا عندنا هنايا fonction simple، وكان كانت fonction de degré 2، يعني انها فيها au carré، نخدموا ديك اللي فيها au carré. الا كان فيها simple كتخدمها عادية ما فيهاش au carré عاديه. اما الا كان فيها au carré شنو كدير؟ كدير delta. Alors نديرو شي exemple هنايا بالنسبة ل delta. Alors صور عندنا جذر x au carré ناقص 5 x زائد 6، c'est bien. Alors كتجي نتايا هاد الوسط هذا خاصو يكون موجب، اشنو كدير له؟ كدير D de f شنو كيساوي لنا؟ حل les accolades x appartient à R، كتحط ال flèche ديالك وكتحط هنايا كتحط l'assertion ديالك، العبارة ديالك x au carré ناقص 5 x زائد 6 خاصها تكون اكبر او يساوي صفر، c'est bien. كنحاولوا هنا نحلو دلتا، هنا راه اكبر ويساوي، نحلو دلتا عادي. يعني دلتا شحال كتساوي لنا؟ قلنا في دلتا ديما كنحطو a في الجنب شحال كتساوي، b شحال كتساوي، c شحال كتساوي. a شحال كتساوي هنا؟ واحد. b شحال كتساوي؟ ناقص 5. c شحال كتساوي؟ 6، c'est bien. عندنا هنايا b au carré وهي ناقص 5 au carré هي 25، c'est bien، fois 4 في 6 في واحد صافي. 4 في 6 في واحد ناقص، عفوا، ناقص 4 في 6 في واحد شحال كتساوي لنا؟ جينا 6 في 4 هي هذيك 24، 25 ناقص 24 شحال هي؟ واحد، يعني واحد. يعني دلتا شحال ساوات لنا؟ واحد. يعني هاد واحد مالها؟ موجبة. إلا كانت موجبة يعني أنها عندها جوج حلول، x 1 و x 2، عندها جوج racines صافي. عندها جوج حلول، الحل الاول والحل الثاني. الحل الاول شكون هو؟ هو ناقص b زائد جذر دلتا على جوج a. الحل الثاني هو ناقص b ناقص جذر دلتا زائد جوج a et cetera. حنايا x un تطبيق عددي. alors هنا ناقص b هي ناقص 5 مع ناقص هي 5، هادشي راه ساهل. 5 زائد جذر 1 هي 1 زائد 1 صافي على جوج a هي 1. 5 زائد 1 هي 6، 6 على جوج شحال كيساوي؟ 3. x جوج شحال كتعطينا؟ كتعطينا 5 ناقص 1 على جوج، شحال كتساوي؟ 5 هي 4 على جوج كتساوي لنا جوج. يعني عندنا جوج حلول هما 3 و جوج، 3 و جوج. دابا كي نديرو نحطوهم في ال domaine définition ديالنا، نمحيو نتاكدو. كي نديرو نتاكدو ان هذه صحيحه، بلاصة ما تراجع هادشي كتاكد اشنو عندنا. كدير a هو هذا fois الحل الاول في x 1 fois الحل الثاني في x 2، خاصو تلقاه كيساوي c. الا لقيتيه كيساوي c عرف دلتا صحيحه. a عندنا هي 1، الحل الاول هي 3، الحل الجوج هو جوج، 1 في 3 3، 3 في جوج هي 6، 6 هي c. ها هي، يعني هاد دلتا اللي خدمنا صحيحه بلا ما نراجعو، كتخدم هاد les méthodes هادو صافي. alors قلنا جوج حلول نكتبوهم هنايا، هما شحال لقينا؟ جوج وثلاثة، يعني جوج وثلاثة صافي، جوج حلول. alors نمحيو هنايا. alors الا لقيتي جوج حلول اش كيعني هذا؟ كيعني ان جوج حلول ماشي كيتكتبوا x égal، لا كيتكتبوا على هذا الشكل هذا صافي. يعني جوج حلول ديما هنايا، حيت تلقى الا لقيتي جوج حلول في دلتا، حيت كتلقى جوج حلول كنديرو شنو؟ كنديرو جدول. رسم لي الجدول ديالك، تقدر ما ترسمش جدول، حنا من الاحسن نخدمو جدول. ها نتوما كنحطو x هنايا، كنحطو a هنايا، a x au carré زائد b x زائد c، هذا هي ال cours هذا ناقص، وهنا plus l'infini، هذا هي ال cours. الحل الاول الحل الثاني، حيت كنلقاو دلتا جوج حلول صافي. اشنو كنديرو؟ كنديرو هكا c'est simple، كنديرو هنا اشارة a signe، كتبوها signe اشارة a، هنا عكس اشارة a يعني moins a، وهنا a صافي. يعني شنو كنديرو هنا؟ كنديرو اشارة a اشارة a، وهنا عكس اشارة a صافي. اجي نطبقوا هاد ال cours هذا بالنسبة لهاد l'exemple هذا اللي عندنا. alors غنديرو هنايا عادي، هكا تكتب ال prof رسم له بحال هكا x moins l'infini حتى plus l'infini. alors الحل الاول شكون هو؟ هو جوج. الحل الثاني شكون هو؟ هو 3. alors نديرو هنايا c'est bien. alors نسدو بحال هكا. alors نكتبو هنا المعادلة ديالنا شكون هي؟ x au carré ناقص 5 x زائد 6. هنا ال signe ديال a شحال عندنا؟ كيساوي 1، positif موجب، يعني زائد زائد، اشارة a اشارة a موجب موجب. وكان عندنا هنايا ناقص x، هنايا ناقص x au carré، غنديرو ناقص ناقص صافي. هنا عكس اشارة a عندك زائد زائد، هنا اش كيكون؟ ناقص c'est bien. كي نديرو نحولو هادشي لمجالات، ديما هاد السالب هذا ما كيكونش في المجال، ما كنحطوش في المجال صافي، ما كيكونش داخل، غير ال positif اللي كيكون داخل صافي. عقلوا عليها في ال domaine définition، هاد السالب ما كندخلوش، ما كندخلوش، يعني كنكتبو على شكل هكا moins l'infini هكا D de f شحال كيساوي لنا؟ من moins l'infini حتى لجوج صافي. هاد جوج كنسدوها. علاش كنسدوها؟ علاش جوج كتدخل معنا؟ لان عندنا هنا اكبر او يساوي صافي، وكان عندنا اكبر قطعا غتكون في الجهة اخرى. alors من هاد الجهة alors غنديرو union ديالنا هكا، وحتى هادي نسدوها على 3. علاش ما دخلناش جوج وثلاثة هنا؟ لان عندنا moins، عندنا ناقص هنا ما كيدخلش صافي، ما دخلناهاش في ال domaine définition. يعني ما بين جوج وما بين ثلاثة كيعطينا عدد سالب، وحنا بغينا يكون عدد موجب، يعني حنا بغينا الموجب، اما السالب راه impossible يكون داخل سالب صافي. هنايا وهنايا plus l'infini c'est bien. ها هو ال domaine définition ديالنا خدمناه بالنسبة للدرجة الثانية. alors نشوفوا دابا الحالة الرابعة كما كنشوفوا، حيت كيكون عندنا ال fonction هنايا P de x على جذر Q de x. الا كان عندنا الجذر لتحت اشنو كنديرو؟ alors نمحيو هذا ونكملو. alors نمحيو هادشي. alors شوف معايا، شوف نمحيو هكا. alors بالنسبة لهاد ال partie 4 كما كنشوفوها كتكتب على شكل P de x. P de x c'est un polynôme. مقسومة على جذر ديال واحد الوسط ديال polynôme Q de x، c'est simple. Alors هنايا شنو عندنا؟ كنعرفوا ان الوسط ديال الجذر خاصو يكون كيخالف الصفر، يعني Q de x ماشي، عفوا، وسط الجذر خاصو يكون اكبر او يساوي zéro، اكبر او يساوي صفر. وكنعرفوا ان التحت ديال fonction rationnelle، اشنو قلنا؟ قلنا التحت خاصو يكون كيخالف الصفر، يعني جذر ديال Q de x كتخالف الصفر، يعني Q de x مالها خاصها تخالف الصفر، يعني Q de x مالها خاصها تخالف الصفر. الا تجمعوا هاد جوج، هادي كبر من الصفر او كتساوي او كتخالف الصفر، يعني Q de x مالهاش خاصها تكون اكبر قطعا، strictement هنايا strictement positif، يعني strictement positif، اكبر قطعا من الصفر، يعني strictement يعني موجبه قطعا. Alors نديرو petit exemple باش نفهمو هادشي. Alors نمحيو هذا، نتمنى انكم فهمتوا هاد ال cours هذا، c'est simple. نديرو exemple باش تفهم. f de x كتساوي لنا، نديرو x plus 7، هذا c'est un polynôme، مقسوم على جذر ديال x ناقص 3، exemple. Alors هنايا شنو كنديرو؟ كنحطو 2 de f ديالنا شحال كيساوي لنا؟ x appartenant à R flèche، وكنحطو هنايا العبارة ديالنا اللي كتكون هنايا كما كنشوفو Q de x اللي وسط الجدر x ناقص 3، اشنو كنديرو لها؟ اكبر قطعا من الصفر، c'est bien. يعني هنايا جينا نحلوها، نقولو تساوي x appartenant à R flèche x، الا جبنا 3 لهنا غتولي x اكبر من 3. Alors هنايا x اش خاصو ياخذ؟ خاصو ياخذ واحد العنصر كبر قطعا من 3، حيت كان اكبر ويساوي كنا كنقولوا يقدر ياخذ 3، 4، 5. هنا لا، هنا غادي ياخذ 4 و5 و6 و7 و8 et cetera، ولكن ما ياخذش 3 و2 و1 وناقص 1 و0 et cetera. يعني هنايا ال domaine de définition ديالنا شحال كيساوي لنا؟ 3 plus l'infini، c'est bien. هنايا كنحلو القوس ديالنا. علاش كنحلو القوس ديالنا؟ اكبر قطعا، وكان اكبر او يساوي كنسدو القوس ديالنا. Alors نتمنى لكم حظ موفق في الدراسة ديالكم، ونتمنى لكم فهمتوا هذا ال partie مزيان. نتلاقاو في cours جديد ان شاء الله.